بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك يا الله تعاليت يا رحمن أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا رحيم تعاليت يا كريم أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا حميد تعاليت يا حكيم أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا مجيد تعاليت يا ملك أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا قدوس تعاليت يا سلام أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا مؤمن تعاليت يا مهيمن أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا عزيز تعاليت يا جبار أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا متكبر تعاليت يا خالق أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا أول تعاليت يا آخر أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا ظاهر تعاليت يا باطن أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا بارئ تعاليت يا مصور أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا تواب تعاليت يا وهاب أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا باعث تعاليت يا وارث أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا قديم تعاليت يا مقيم أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا فرد تعاليت يا وتر أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا نور تعاليت يا قاهر أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا جليل تعاليت يا جميل أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا قاهر تعاليت يا قادر أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا مليك تعاليت يا مقتدر أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا عليم تعاليت يا علام أجرنا من النار بعفوك يا رحمن.
سبحانك يا حفيظ تعاليت يا حافظ أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا عظيم تعاليت يا غفور أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا حليم تعاليت يا ودود أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا شهيد تعاليت يا شاهد أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا كبير تعاليت يا متعال أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا نور تعاليت يا لطيف أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا سميع تعاليت يا كفيل أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا قريب تعاليت يا بصير أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا حق تعاليت يا مبين أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا رؤوف تعاليت يا رحيم أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا طاهر تعاليت يا مطهر أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا مجمل تعاليت يا مفضل أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا مظهر تعاليت يا منعم أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا ديان تعاليت يا سلطان أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا حنان تعاليت يا منان أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا أحد تعاليت يا صمد أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا حي تعاليت يا قيوم أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا عدل تعاليت يا حكم أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا فرد تعاليت يا قدوس أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا طالب تعاليت يا مطلوب أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا حبيب تعاليت يا محبوب أجرنا من النار بعفوك يا رحمن
سبحانك يا طبيب تعاليت يا فتاح أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا غفار تعاليت يا ستار أجرنا من النار بعفوك يا رحمن